بعد أن قمنا باستيراد العناصر إلى ملف الفيلم، نبدأ الآن بالتعرف على كيفية التعامل مع هذه العناصر. وكما نرى أننا قمنا بإضافة نسخة جديدة من العنصر روكيت إلى نافذة الشريط الزمني. وفي الخطوات القادمة سوف نتعرف على كيفية إضافة العناصر إلى نافذة الشريط الزمني بطرق مختلفة. ونذكر هنا أن هذا العنصر في نافذة الشريط الزمني هو عبارة عن نسخة من العنصر الأصلي ماستر كليب في النافذة بروجكت، ويمكن إضافة العديد من النسخ من هذا العنصر إلى نافذة الشريط الزمني في مواضع مختلفة. كما أن أي تعديل يحدث على نسخ العنصر في النافذة تايملاين لا يؤثر على العنصر الأصلي في النافذة بروجكت، ولكن هذه النسخ في نافذة الشريط الزمني مرتبطة بالعنصر الأصلي، بمعنى أنه إذا قمنا بحذف هذا العنصر بالضغط على المفتاح ديليت من لوحة المفاتيح، سوف تظهر رسالة تحذيرية تفيد بأن جميع نسخ العنصر سيتم حذفها، وبالضغط على أوكي يتم حذف العنصر الأصلي وحذف جميع النسخ الموجودة في الشريط الزمني أيضا. وبالنظر إلى النافذة بروجكت نرى الملف Airplane، وبسحب هذا الملف إلى النافذة Timeline يمكننا عرضه بتحريك مؤشر التعديل Edit Line. وكما نرى أن هذا الملف عبارة عن نصفين، النصف الأول يمثل طائرة أثناء عملية الإقلاع، والنصف الثاني يمثل نفس الطائرة أثناء عملية الهبوط. والآن نريد أن نجعل كل نصف من هذين النصفين عبارة عن ملف مستقل، ولعمل ذلك نقوم بتحريك مؤشر التعديل حتى نصل إلى موضع مناسب، ونفتح القائمة Timeline ونختار الأمر Razor at Edit Line، ويقوم هذا الأمر بقطع مشهد الفيديو في الموضع الذي يوجد عنده مؤشر التعديل بالضبط. وهكذا يتم تقسيم الملف إلى نصفين، الأول يمثل الطائرة أثناء عملية الإقلاع، والثاني يمثل الطائرة أثناء الهبوط. ولكن كما نرى أن كل من المشهدين له نفس الاسم، وهو اسم الملف الأصلي الموجود في النافذة بروجكت، مما قد يجعل عملية التمييز بين هذين المشهدين صعبة إلى حد ما. ولتجنب ذلك يجب علينا إعطاء كل مشهد من هذه المشاهد اسم مميز. ولعمل ذلك نختار المشهد الأول ونفتح القائمة كليب ونختار الأمر Set Clip Name Alias، فيظهر المربع الحواري Set Clip Name Alias، فندخل الاسم الذي نريده في الخانة Name Alias وليكن Take Off، ثم نضغط OK ونكرر نفس الخطوة السابقة مع المشهد الثاني. وإذا أردنا حذف اسم قد قمنا بإضافته من قبل نضغط على المفتاح None لإزالة هذا الاسم، والآن نضغط OK للخروج من هذا المربع الحواري. وهكذا يمكننا التمييز بين هذين المشهدين بسهولة. ولكن في بعض الأحيان قد نحتاج إلى وجود نسخة أصلية ماستر كليب من هذه المشاهد في النافذة بروجكت، حتى يمكننا إضافة نسخ من هذه العناصر إلى الشريط الزمني في مواضع مختلفة. فنقوم بحذف هذه المشاهد في نافذة الشريط الزمني وننتقل إلى النافذة بروجكت، ثم نختار العنصر Airplane ونفتح القائمة Edit ونختار الأمر Duplicate Clip وندخل الاسم الذي نريده للعنصر الجديد في الخانة Name ونضغط OK، ثم نقوم بتكرار الخطوات السابقة وندخل الاسم Landing في هذه الخانة ثم نضغط OK. والآن أصبح لدينا عنصرين، أحدهما له الاسم Landing والآخر له الاسم Take Off. ولكن كل عنصر من هذه العناصر يحتوي على المشهدين معا، مشهد الإقلاع ومشهد الهبوط أيضا، وبالتالي فإن هذه الطريقة لن تفي بالغرض. فنقوم بحذف هذين العنصرين ونقوم بالضغط على العنصر Airplane ضغطا مزدوجا لإضافته إلى الشاشة Source View، ونقوم بسحب المؤشر Jog Trade حتى نصل إلى الجزء الذي نريده، ثم نقوم بالضغط على الرمز Mark Out لتحديد نقطة النهاية. وسوف نتعرف على كيفية استخدام جميع هذه الأدوات في وقت لاحق. ونفتح القائمة Edit ونختار الأمر Duplicate Clip مرة أخرى ونكتب الاسم الذي نريده في هذه الخانة ثم نضغط OK، فيتم إضافة عنصر جديد إلى النافذة بروجكت له الاسم Take Off. وعند إضافة هذا العنصر إلى نافذة الشريط الزمني وتحريك مؤشر التعديل
نلاحظ أن هذا المشهد يحتوي على الجزء الخاص بالإقلاع فقط. ونعود مرة أخرى إلى الشاشة Source View ونقوم بتحريك المؤشر Jog Trace قليلا، ثم نضغط على الرمز Mark N لتحديد نقطة بداية العنصر الجديد، ونحرك المؤشر إلى نهاية العنصر الحالي تقريبا، ثم نقوم بالضغط على الرمز Mark Out لتحديد نقطة النهاية. وكما ذكرنا من قبل أننا سنقوم بشرح كيفية التعامل مع نقاط البداية والنهاية بمزيد من التفصيل في الأجزاء القادمة. والآن نفتح القائمة Edit ونختار الأمر Duplicate Clip وندخل الاسم Landing في الفنانين، ثم نضغط Enter. وبالنظر إلى النافذة Project نلاحظ أن الفترة الزمنية للعنصر الجديد أقل بكثير من الفترة الزمنية للعنصر الأصلي Airplane، وذلك لأن العنصر Landing يحتوي على المشهد الخاص بهبوط الطائرة فقط.